هذا الجهاز Realme C51 بسعر 125 دولار، ما يعادل بالعراقي 185 ألف دينار. شنو مواصفات هذا الجهاز؟ طبعا أول موضوع ندخل به ذاكرة الجهاز 256 جيجا بايت، والذاكرة العشوائية 6 جيجا بايت تتمدد إلى 12 جيجا بايت. أول موضوع راح ندخل به شاشة الجهاز. شنو شاشة هذا الجهاز؟ شاشة مقاومة للكسر وبمتانة عالية، وتدعم mini كبسولة إذا تشحن الجهاز أو تخلي منبه أو غيرها من الأشياء الأخرى. شاشة بقياس 6.74 إنش من نوع LCD وبتردد 90 هرتز. أما عن الكاميرا الخلفية 50 ميجا بكسل وبصور عالية الدقة، كاميرا أمامية 5 ميجا بكسل، صور لطيفة. الشحن سريع وما تحتاج هواي وقت حتى تشحن الجهاز. القدرة 33 واط. أما عن البطارية 5000 ملي أمبير. الجهاز نحيف جدا وبشكل الايفون. اكتبوا لي شنو رأيكم به.